اهلا بكم في طوكيو انمي. ازيكم عاملين ايه؟ فيديو جديد وملخص جديد. قبل ما نبدا ما تنساش انك تعمل لايك والسبسكرايب، ويلا بينا نشوف حكايه النهارده بتتكلم عن ايه. بتتكلم عن بنت عاديه في الثانويه، لكن بسبب عيلتها الخطيره بتلاقي نفسها في عالم الاجرام، وبتضطر انها تقبل تحدي ممكن يغير حياتها كلها. وهي دي قصه يوشينو اللي بتكون لازم تخلي مجرم خطير يقع في حبها في سنه واحده علشان تقدر تفضل مع عيلتها وتكمل مسيرتهم. لكن تفتكروا هتقدر على التحدي ولا هتختار قلبها على عيلتها؟ بيبدا الانمي بتاعنا بيوشينو وهي بتتخانق مع جدها وبتوري له المكتوب في المجله وبتقول له فهمني ايه الكلام ده. بيقرا جدها المكتوب وهو قاعد تنظيم ضخم في عالم الياكوزا، وزعيم عيله سومي هيتحد مع عيله مياما، وبيقول لها كويس ان هم اختاروا صوره شكلي فيها وسيم. بتتعصب يوشينو وبتقول له انها مش قصدها على كده، وبتقرا له اخر جزء وهو اكيد ان احفاد العيلتين هيقربوا من بعض وهيتخطبوا في المستقبل، وبتقول له احسن لك ما كنتش انا المقصوده بالكلام ده. بيرد عليها وبيقول لها هيكون من غيرك يعني يا بنتي. بتتجنن يوشينو مره واحده وبتقول له انها عمرها ما قابلت حد من عيله مياما ولا شافت حفيدهم ده قبل كده، فجابوا الكلام ده منين؟ بيرد عليها جدها وبيقول لها مني انا طبعا، والمفروض تشكريني اني جبت لك عريس بدل ما كنت هتعنسي وتفضلي قاعده لي كده يا بنت. وبيقول لها ان لحد دلوقتي ما فيش اي حد حاول يتعرف عليها، فبتقول له انها مش ناويه تتجوز اصلا. بيقطعها وبيقول لها بطل تتكلم كتير وتقابل الواد الاول، وبيعرض عليها انها تنقل طوكيو وتستقر هناك وتستغل الفرصه وتتعرف عليه. وبيقول لها ان اسمه كير وانه مش فرد من العصابه ومهتم بدراسته بس. بتسكت يوشينو وبينتهي الامر بيها في طوكيو. بتروح بيت عيله مياما وبيكون بيت ضخم جدا، واول ما بتشوف زعيم العيله بتتفاجئ وبتقول لنفسها ان زعيمهم نفسه وسيم جدا، فيا ترى كير ده هيبقى عامل ازاي؟ بيقول لها جاكو انها شبه جدها جدا. بتدخل يوشينو في الموضوع على طول وبتساله عن كير، بيرد عليها وبيقول لها ان هو واقف وراها. بتلف على طول وبتلاقيه في وشها وبيعرفها على نفسه. بتتوتر يوشينو جدا وما بتبقاش عارفه تتعامل معاه ازاي، وبيحط ايده على كتفها وبيقول لها ان هو هياخدها في جوله ويعرفها اكتر عن المكان. بيقول لها ان هم لما عرفوا انها جايه جدته اوضه الشاي علشان تقعد فيها وانها منفصله عن البيت الرئيسي فهتبقى مرتاحه اكتر. بترد عليه وبتقول له انها مقدره كل اللي عملوه ده، لكنها لسه مش متاكده اذا كانت هتنقل هنا فعلا ولا لا. بيقول لها انها عندها حق انها تبقى متردده، وان جواز الصالونات ده فكره قديمه فعلا وما بقتش موجوده دلوقتي، وانه ما كانش متوقع اصلا انها تيجي وتشوفهم. بتتفاجئ يوشينو من كلامه وبتحس بالاحراج، وبيجي تاني يوم وبتروح مدرستها الجديده اللي فيها كير. بتكون قلقانه جدا وعايزه ترجع بيتها تاني، وبيروح لها كير وبيتاسف لها على التاخير وبيقول لها ان هو خد وقت علشان يعرف الصف بتاعهم. بيمشوا الاتنين وبتقول له انها مش ذكيه قوي وعلشان كده ما كانتش متخيله انها تدرس في مدرسه كبيره زي دي. بيوصلها كير للفصل بتاعها وبيتفق معاها ان هم يتقابلوا في اخر اليوم الدراسي. بيمشي وبيسيبها وبتفضل يوشينو واقفه شويه وبتطمن ان هو طلع شخص لطيف عادي ومش باين عليه انه من اكبر عيله عصابات في اليابان. بتدخل فصلها وبتفضل قاعده لوحدها وفجاه بيروحوا لها مجموعه من البنات. بتتوتر جدا لانها ما كانش عندها اصحاب قبل كده وكانت على طول متوحده وما بتتكلمش مع حد، لكن بيسالوها البنات عن كير وعلاقتهم ببعض، وبيكون كير هو الواد التقيل المشهور اللي البنات كلها بتجري وراه وعايزين يصاحبوه. بتتلجلج يوشينو في الكلام وبتقول لهم ان عيلتهم قريبين من بعض بس وان ما فيش اي علاقه بينهم. بتقطع واحده منهم وبتقول لها بلاش لف ودوران يا بنت انتي وجاوبينا بصراحه. بتخاف يوشينو منهم وبتفضل ساكته، ومره واحده بيقرروا ان هم يسيبوها ويمشوا. بتحس يوشينو بحاجه غريبه لكن بتتجاهل الموضوع وبتخلص الحصه وبتخرج، وبتحس ان كل البنات بيبصوا لها. بتلاقي كير في وشها ومستنيها وبتروح له وبتقول ان هو طلع مشهور في المدرسه. بيرد عليها وبيقول لها ان هو ما بيتكلمش مع حد غير ان هو بيسلم من بعيد وخلاص، والكل عارف ان هو حفيد الياكوزا. بتتفاجئ يوشينو وبتقول ان هم ازاي عارفين ومش خايفين منه. بيرد عليها وبيقول لها ان لو حد من الياكوزا ضايق اي حد هيجيبوا له الشرطه على طول، علشان كده ما حدش بيخاف منهم لانهم مش هيقدروا يعملوا حاجه. بتوقف فجاه وبتساله هل بيتضايق من نظرات الناس ليه باستغراب. بيستغرب كير وبيقول لها ان هو ما فكرش في الموضوع ده قبل كده وانه مش مهتم اصلا. بينتهي اليوم وبترجع شينو البيت وبتحاول تنام لكن ما بتقدرش وبتكون متضايقه جدا وبتقول انها هتبوظ كل حاجه بكره لو ما نامتش كويس. وبتفتكر كلام كير لما سالته بيتضايق من نظرات الناس ولا لا، وبتقول انها حست انه كان شخص مختلف ساعتها. بتقوم علشان تشرب ميه وبتلاقي ضوء غريب جاي من بره وبتروح تشوف ايه اللي بيحصل، وبتتصدم من اللي بتشوفه وبتلاقي مجموعه من الاشخاص وكير ماشي وسطهم ولبسه مليان دم كانه لسه قاتل حد. بتتوتر جدا وبتقول ان هو المفروض مش من افراد العصابه، فهل ده كذب وهو منهم فعلا؟ بيجي تاني يوم في المدرسه وبتقابله يوشينو وبتطلب منه ان
هو يروح معاها يشتروا شويه حاجات للبيت. بيوافقوا وبيتفقوا ان هم يخرجوا الليله وكل واحد بيمشي في طريقه. بتفضل يوشينو تفكر في اللي شافته وبتقول ان هو الصبح بيبقى شخص مختلف تماما ويمكن كان متهيأ لها انها شافته بالليل. وبتقول انا بقيت اتخيل حاجات غريبه من قله النوم وشكلي كده اتجننت ولا ايه. بتسمع شويه بنات بيتكلموا عليها وبيقولوا ان كير طلع ذوقه وحش جدا والبنت اللي ماشي معاها دي شكلها يضحك وممكن تكون بتشتغل عندهم علشان تسد الديون اللي على عائلتها اصلا. بتتضايق يوشينو لكن بتتجاهلهم وبتروح فصلها. بيجي اخر اليوم وبتقابل كير وبتقول له يستناها لحد ما تسحب فلوس وترجع له. بتمشي لوحدها وفجاه بتلاقي شويه شباب صيع ماشيين وراها وبينادوا عليها. بتوقف يوشينو وما بتبقاش فاهمه اي حاجه وبيروحوا لها وبيقول لها على فين كده يا مزه. بتتفاجئ يوشينو وبتستوعب متاخر ان هم بيعكسوها وبتقول لنفسها انها عمرها ما اتعرضت للموقف ده قبل كده وما كانش في حد بيبص لها اصلا. بياخدوها معاهم وبتحاول انها تهرب منهم وبتقول لهم ان في حد مستنيها ولازم ترجع له. بيقول لها واحد منهم اسكت يا بنت انت وامشي معانا من سكات. بيروح كير وراهم وبيمسك واحد منهم من قفاه وبيقول ان البت دي معاه هو. بيتعصب الواد وبيقول له امشي من هنا يا شاط وما تجيبش الاذى لنفسك. بيمسك كير ايده وبيقلبوا على الارض وبعدها بينزل فيهم ضرب هم الثلاثه وما بيرحمهمش. بتخاف يوشينو منه وبتقول له كفايه كده وانه ممكن يموتهم. بيقول كير للواد البت دي تخصني ولو حد منهم حاول يتكلم معاها تاني هقتلك واقتله واقتلكوا كلكوا. وبيسيبه وبيقول لها يلا بينا وبتقول له مش المفروض نطلب الاسعاف حتى. بيرد عليها وبيقول لها ما تقلقيش ما حدش منهم هيموت. وبيقول لها انها اكيد ما اتعكستش قبل كده لان الناس كانوا عارفين انها حفيده الزعيم سومي واكيد كان معاها حد بيحميها وانها لازم تاخد بالها لان دي مش البلد اللي كانت عايشه فيها ومحدش يعرفها هنا. بتتاسف له يوشينو على اللي حصل وبتدور على منديل معاه علشان تمسح الدم اللي على هدومه لكن بيقلع كير لبسه وبيكون جسمه مليان اوشام غريبه وبيلبس حاجه تانية على طول. بتفضل يوشينو مصدومه وخوفها منه بيزيد اكتر وبيقرب منها وبيقول لها ان هو كان فاكر انها تبقى متكبره ومغروره لانها من عيله عصابات كبيره لكنها للاسف طلعت بنت عاديه جدا وانه بيحب بنات السايكو المكروهين من الناس وما عندهمش اي اصحاب وانها خيبه اماله لانه فاكرها بنت الصيعه ويتسلى بيها شويه. بتقعد يوشينو على الارض وما بتبقاش عارفه تقول له ايه. بينزل لها كير وبيقول لها انها سواء كانت ترجع بلدها وهتفضل هنا فهي دلوقتي بقت بالنسبه له بنت عاديه ملهاش قيمه. مش عارف الواد ده مجنون ولا ايه ده وانها لو مش هتعرف تتعامل معاهم يبقى احسن لها ترجع بلدها وتقول لهم اللي قاله لها بالظبط وانه عايز يحصل اي مشكله بين العيلتين علشان يسلي نفسه شويه. بيجي تاني يوم وبتكون يوشينو مصدومه من اللي حصل وبتقول انها ما كانتش متخيله ان في حد زيه في العالم وبتكون عايزه ترجع لبلدها لكن لسه الفتره اللي حددها لها جدها ما خلصتش. بتروح للخزانه بتاعتها في المدرسه وبتلاقيها مليانه طين وكل كتبها متبهدله وبتتفاجئ وبتقول انها ما كانتش متخيله انها تتعرض للتنمر والحاجات اللي بتشوفها في الافلام دي. بتشوف البنات واقفين بايده وبيضحكوا عليها واول ما بتشوفهم بيجروا على طول وبتخرج من المدرسه ومعاها حاجتها اللي اتبهدلت. بتحاول انها تنظفهم في الشارع وبتفضل تقول انها عايزه ترجع بلدها لكن بتطرد الافكار دي بسرعه وبتقول انها مش هتستسلم بسهوله. بيتصل بيها جدها وبيسالها عن اخبارها فبترد عليه وبتقول انه كله زي الفل ومفيش اي مشاكل وبتساله ليه بيكلمها دلوقتي. بيقول لها ان هو قال انها ممكن تكون بتحن لبيتها وعلشان كده كلمها يطمن عليها. بتفضل يوشينو ساكته شويه وبتحس انها عايزه تعيط وتقول له الحقيقه وانها عايزه ترجع فعلا لكن بترجع في كلامها. بيحس جدها وبيقول لها انها كلها سنه واحده وان مهما نبذوها واضطهدوها ومهما الوضع الساء ما ينفعش ترجع غير بعد السنه كامله وانها لازم تفضل حتى الكلام ده في دماغها. بتتفاجئ يوشينو وبتحس انها اتقفلت في وشها من كل النواحي وبيقول لها تقضي السنه دي كلها تحاول انها تستدرك حفيد عيله مياما وتخليه يقع في حبها وساعتها تتخلى عنه وترجع بلدها وان ده اكبر انتقام ممكن تنفذه ضد الشاب زيه. بيضحك وبيقول لها ان هو هيكلمها تاني بعد السنه من دلوقتي وبيقفل على طول وما بيستناش ردها حتى. بتتصدم يوشينو وبتقول يعني يا رب كل الرجاله اللي في حياتي زباله كده حتى الراجل الكبير ده وبتقول ما بدهاش بقى اتقبل التحدي واوريهم كلهم. بتعدي الايام وبنشوف كير ورجالته بيكونوا بيعذبوا شخص غريب ومش سايبين في حته سليمه وبيقول له واحد فيهم عملت ايه مع البت اياها. بيرد عليه كير وبيقول انها مختفيه بقالها اسبوعين. بيتفاجئ وبيقول له اوعى تكون عملت لها حاجه زي ما هيقتلك على طول. بيضحك كير وبيقول ان هو بيحب المغامرات وانه يخاطر بحياته كده. بيرد عليه وبيقول ان هو شخص مريب جدا. بترجع يوشينو المدرسه وبتدخل فصله بكل ثقه وبتقول انها بقالها كتير ما شافتوش وبتعمل انها بتطمن عليه وبتقول ان هو اكيد كان فاكر انها رجعت بلدها. بيرد عليه وبيقول لها بصراحه وانه ما كانش متوقع ان هو يشوفها تاني. بتفكروا بكلامه اللي قاله لها وبتقول انها خافت منه فعلا لكنها سمعت كلامه وباعت جسمها فعلا وبتحط قدامه شنطه فلوس. بيستغرب كير جدا وما بيبقاش فاهم حاجه وبتقول انها باعت كليتها ب4 مليون. بيرد عليه وبيقول لها انها فهمته غلط خالص وانها طلعت بنت غبيه وبتفهم الكلام حرفيا. بتقوم وبتقول انها تفضل هنا ومش هترجع بلدها زي ما هو فاكر وانها مش مهتمه ان هو طلع مجرد عيل سايكو مريب لكنه لو تجاوز حدوده معاها هيشوف شخصيه تانيه خالص.
خالص. وبتنادي على 3 بنات اللي بيضايقوها وبتقول لهم ان كلامها ده موجه ليهم هم كمان، وانه هم لو اتعرضوا لها تاني هتشرب من دمهم وهتعذبهم. بيتفاجئ كير جدا وبيحس انها بقت واحده تانيه فعلا، وبتمشي يوشينو لكن بيوقفها وبيفضل متنح لها شويه وبتقول له انت علقت ولا ايه ياض انت؟ فجاه بيقول لها كير ان هو بيحبها ومش هيقدر يكمل حياته من غيرها خلاص. بتتصدم يوشينو وما كانتش متخيله انها تقدر توقعه بالسهوله دي، وبيقول لها ان هو عايز يتجوزها كمان. بتحاول انها تبعد عنه وبتقول له انت اتجننت ولا ايه؟ نسيت اللي قلته لي من كام يوم. بيتاسف لها وبيقول لها ان هو كان اعمى لكنه دلوقتي عرف قيمتها وانه بيحبها فعلا. بتهرب يوشينو منه بعجوبه، وطول ما هي ماشيه في المدرسه بتفضل تتلفت حواليها علشان تتاكد انه مش بيراقبها، وبتاخد اكلها وبتروح مكان بعيد علشان ما يجيش وراها، وبتقول انها حتى مش عارفه تاكل مع نفسها في سلام، وما بتبقاش مصدقه ان هو اعترف لها بحبه بعد ما مسح بكرامتها الارض وقال لها انها ملهاش قيمه. فجاه بتسمع صوته وبتلاقيه وراها وبتتفزع وبتقوم على طول، وبتقول له انت عرفت مكاني ازاي؟ بيرد عليها وبيقول لها الحب هو عمايله بقى، وانه بقى بيحس بيها اينما كانت. بتقول له يبطل يقول لها الكلام المخيف بتاعه وانه عامل زي القتله المتسلسلين. بيرد عليها وبيقول لها ان السبب الحقيقي هو الجهاز اللي معاه في شنطتها، وانه حط لها فيه وحده تحديد الموقع علشان يعرف مكانها. بتتعصب يوشينو جدا وبتكسر الجهاز نصين وبتبقى كانها اتحولت لوحش، وبتقول له انت عايز تجر شكلي وخلاص، وبتقول له ان هو لو وقع في ايدها دلوقتي هتخلع له عينه. بينزل لها وبيقول لها ان في حاجه تانية لازم تعرفها وممكن يجرى لها حاجه بعدها، وهي ان هم لازم يفضلوا في البيت النهارده وما يروحوش في اي حته علشان جده العجوز عايزهم في موضوع. بينتهي اليوم الدراسي وبيروحوا الاثنين البيت وبيفضلوا مستنيين الزعيم، لكن بيدخلوا لهم 2 من رجالته هم تاتشي وايناموري، وبيقول لها تاتشي ان الزعيم مشغول وهو اللي هيتكلم معاهم بالنيابه عنه. بيقعدوا بيقول لهم تاتشي يسمعوه كويس وان الكلام هيبقى موجه ليوشينو، وبيقول ان هم سمعوا ان بنت رئيس شركه ايكازا اختفت فجاه وانها في نفس سنهم ممكن تكون هربت من البيت او اتخطفت، وبيقول لها ان ممكن يكون الدور عليها هي بعدها وانها لازم تفضل مع كير 24 ساعه. بتتصدم يوشينو وبتبقى عايزه الارض تتشق وتبلعها، وبيخرجوا الاثنين وبتقول لنفسها انها ما بتستحملوش 5 دقايق على بعض، فازاي هتقضي ال 24 ساعه كلهم معاه، وانها ممكن تتجنن اكتر وتقتله في الاخر. بيقطع كير افكارها وبيقول لها ان هو عمل لهم شويه حجوزات في اماكن كتير علشان يخرجوا كل يوم ويتعشوا بره. بتتفاجئ يوشينو لكن بتضطر انها تروح معاه وبتشوف اكل اول مره تشوفه وبيعجبها جدا. بيفضل كير مركز معاها طول الوقت وما بياكلش، فبتقول له في حاجه ولا ايه؟ بيرد عليها وبيقول لها ان هو كان بيفكر في قد ايه هي جميله بس. بتتضايق يوشينو وبتساله ايه اللي عجبه فيها فجاه، وقبل ما يرد عليها بتقول له ان هو لو فاكر انها ممكن تحبه يبقى فعلا ما عندوش مخ. بيضحك كير وبيقول لها ان هو بيحب كل حاجه فيها وبالذات طريقتها الهجوميه في الكلام. بتستغرب يوشينو جدا وما بتبقاش عارفه هل هو شخص لطيف فعلا ولا بيضحك عليها، وبتقول لنفسها ان محدش قال لها قبل كده ان هو بيحبها فمش هتعرف تميز اذا كان بيكذب ولا لا. بيوريها صوره لبنت الرئيس اللي اختفت وبيقول لها المعلومات اللي يعرفها عنها، وبتكون اسمها شيوري وعندها 20 سنه وما عندهاش اي سجل اجرامي. بيضحك وبيقول لها ان هم لسه مش عارفين ازاي هربت ولا اتخطفت وباعوا اعضائها. بترد عليه وبتقول له ان دي حاجه مش مضحكه خالص، وبالذات ان هم ممكن يحصل لهم نفس الشيء. بيقول لها اتكلمي عن نفسك انا مش هيحصل لي حاجه، وبيقول لها انا مش حفيد جاجو بالظبط، وانه يبقى اخو جده الحي، وانه اتبناه لما كان عنده 12 سنه، وانه للاسف ما كانش عنده خيار تاني غير انه يوافق انه يعيش معاه. بعدها بيقوم كير وبيتكلم في الموبايل وبتستغرب يوشينو جدا من اللي قاله. بيرجع لها كير بسرعه وبيقول لها ان هم لقوا واحد من رجاله شركه اكازا ميت، وبيجي تاني يوم وبيفضل كير وراها واي معلومه جديده بيعرفها بيقولها لها على طول. بتقطع يوشينو وبتقول له ان هو قاعد على مقعد مش مقعده، وكمان في فصل مش فصله، وانها زهقت منه. بيتجاهل كل الكلام اللي قالته وبيقول لها بقيه المعلومات، وان الشخص اللي مات ده كان عنده مطاعم كتيره في المدينه، وكمان كان بيعمل مراهنات سريه وقمار والدنيا بايظه خالص. وبيقول لها ان هو كان شغال مع شيوري وهي اللي عرفته على عائلتها وشغلته في شركتهم. بتستغرب يوشينو من المعلومات دي كلها وبتساله عرفها منين، فبيقول لها متاكده انك عايزه تعرفي. بترد عليه وبتقول له يعني لو قلت هتقول لي. بيضحك وبيقول لها لا. بتتعصب وبتقول له انت مش هترتاح غير لما امسك في زماره رقبتك. بيقول لها ان اي حاجه بتحصل في منطقتهم بيعرفها لكن ما يعرفش اي حاجه بره المنطقه. بيجي اخر اليوم وبتكون يوشينو مع ايناموري وبيقول لها ان كير مش معاهم لانه مشغول في الجنازه المفاجاه، وان اكيد هما الاثنين منسجمين مع بعض. بترد عليه وبتقول له اطلاقا، وانها اصلا ما بتفهمش معظم كلامه. بيقول لها انها عندها حق فعلا، وانه من ساعه ما شافه ما اتكلمش معاه في موضوع مهم خالص، وانه شافه اول مره لما كان لسه في الاعداديه وما كانش سهل ان حد يتكلم معاه. بتستغرب يوشينو وبتقول ان هو قال لها ان هو انضم لعيله مياما لما كان عنده 12 سنه. بيرد عليها وبيقول لها ان هو زمان اتسبب في حادثه كبيره واهله ما قدروش يحلوها والزعيم نفسه هو اللي حلها، وعلشان كده انتقل لبيت عيله مياما. بتتفاجئ يوشينو وبتساله ايه الحادثه دي، فبيقول لها ان هو عذب اكتر من 20 طفل وفي منهم كانوا زمايله في الصف والباقي كانوا اكبر منه، وانه كسر عظمهم كلهم. بيستوعب ايناموري ان هو قال حاجه ما ينفعش تقال وبيحاول يلحق نفسه وبيقول لها مين يعرف مش يمكن تطلع
مجرد اشاعه، وبيطلب منها انها تنسى كل اللي قاله ده وما تجيبش سيره لاي حد. بتفضل يوشينو ساكته وبص على الطريق، وفجاه بتشوف بنت عندها نفس وشم شيوري. بتتواصل مع كيرا على طول وبتقول انها لسه شايفه بنت بنفس مواصفات شيوري. بيرد عليها وبيقول لها يبقى موضوع اختفائها ده مجرد فيلم عاملينه، وانه مؤخرا ما بقوش عارفين يوصلوا لابوها ويراقبوه، وانه واثق ان هما الاثنين بيحاولوا يبعدوا عن الانظار. وبيسالها شافتها فين بالظبط. بتبعت له صوره المكان وبيكون مالها مشهور جدا. وبيقول كير ان هو دلوقتي فهم كل حاجه، وان الملهى ده مش من ضمن منطقتهم وتبع منطقه عيله كيرا جايا، وبتكون دي عيلتها هي. بيقول لها ان ده معناه ان رجالتهم مش هيقدروا يدخلوا المكان ويراقبوه، وانها خدعه ذكيه جدا. وبيقول ان هو يعتبر مش من العيله فهيقدر يدخل عادي. بتزعل يوشينو وبتقول ان هو ما ينفعش يروح هناك وان هم لازم يتجنبوا الخطر. بيرد عليها وبيقول لها ما تقلقش علي وانه اكيد مش هيموت في مالها يعني. بتقرر انها تروح معايا كمان وبيتفقوا ان هم يتقابلوا هناك. وبنروح لجده جاكو وتاتشي. بيسالوا تاتشي هل المفروض يروح معاهم ولا لا، فبيرد عليه وبيقول له يسيبه يعمل اللي هو عايزه، وان لو بوظ الدنيا فهيصلحها هو بنفسه ولو مات عادي برضه. بيوصلوا الاثنين الملهى وبتكون يوشينو متضايقه جدا لانها ما بتحبش الاماكن المزعجه وبتحس ان دماغها هتنفجر. بيقول لها كير ان المكان هنا خطير ولازم تفضل جنبه. وبنروح لشيوري وبتكون مع مجموعه من الاشخاص وبتقول لهم انها تسافر بره البلد ومش هترجع غير بعد فتره كبيره، وانها زهقت من مراقبه الناس ليها طول الوقت. بيسالوها عملت ايه بالظبط علشان ده كله، فبيرد واحد منهم وبيقول انها كانت بتغش بالقمار مع الراجل اللي قتلوه ضد راجل المافيا الخطير. فبيقولوا لها انها غبيه جدا انها تورط نفسها مع الناس دي، وديها شافت الراجل اللي كان معاها مات ازاي. بترد عليه وبتقول انها علشان كده اجرتهم علشان يحموها. فجاه بيدخلوا عليهم كير ويوشينو وبيقول لها كير انها طلعت بنت مش سهله وذكيه جدا. بتتفاجئ شيوري وبتقول انت مين ياض. بيرد عليها وبيقول لها مش فاكراني ولا ايه، وان هم اتقابلوا في جنازه القائد كاشيو. بتعرفهم يوشينو على نفسها وبتكون متوتره جدا، وبتقول يوشينو لكير انا ما اعرفش مين اللي بعتكم هنا، لكن لو فاكرين انكم ما تقدروا تقتلوني تبقوا غلطانين. بيرد عليها وبيقول لها ان مفيش سبب يخليه يقتلها من الاساس، وان اللي عايزين يقتلوها هم عصابه راجل المافيا اللي نصبت عليه. وبيقول انه عايز يعرف ابوها عرف فين هو كمان، واكيد الراجل مرعوب بسبب اللي هي عملته. بيعرض عليها انها تلغي رحله سفرها دي وتنضم ليهم في المكتب وهو يفهمها كل حاجه. بتتوتر شيوري جدا وما بتبقاش عارفه تتصرف ازاي. وفجاه بيدخلوا اشخاص تانيين وبيضربوا يوشينو وبيوقعوها على الارض، وبيكونوا تبع عصابه شيوري. وبيقولوا لكير ان هم مش هيسيبوهم يفلتوا المره دي، لكن بشرط واحد. قبل ما يكملوا كلامهم بيديهم كير بالرجل على طول وبيوقعهم، وبيمسك واحد فيهم وبيبقى معاه شوك وبيقولوا يكمل كلام ويقول ايه هو الشرط. بيضربوا بالشوكه وبيقول ان محدش منهم يخرج من هنا عايش. بيهدفوا على الباقيين وبيواجههم كلهم لوحده. بتتصاب يوشينو اصابه شديده وما بتقدرش تقوم، وبتشوفه وهو بيضرب فيهم وبتفتكر كلام إيناموري وبتصدقه، وبتقول ازاي عنده القوه دي كلها وقادر ان هو يقاتلهم كلهم في وقت واحد. بتقدر اخيرا انها تقوم وتساعده وبتهجم على واحد من العصابه وبتوقعه بسهوله، وبتتحول تاني لشخصيتها الشريره. بيتفاجئ كير لما بيشوفها وبيقول لها انها بتنزف. بيتعصب جدا وبيمسك الواد اللي ضربها وبيكمل عليه وبيقول ان هو خلى البت بتاعته تنزف وانه مش هيرحمه. بيفضل يضرب فيه لحد ما بيزهق، وبتديله يشيله بالقلم على دماغه وبتقول له انت محدش عارف يلمك ولا ايه. وبتقول له ان هو ضربها ضربه واحده بس وما يستاهلش العجنه دي، وانها بتنزف بسبب انها وقعت على وشها مش بسبب الضربه. ومره واحده بتتوتر جدا وبتقول له ان هم نسيوا اهم واحده وهي شيوري. بتدور عليها في المكان وبتلاقيها مرميه على الارض مع صحابها، وبيكون كير ما سابش حد ما ضربوش حتى هي. بيجي تاني يوم وبيكونوا الاثنين في المدرسه وبيشوفوا خبر طرد رئيس شركه اكازا. بتكون شيوري سافرت وبيكون كير وشه متخرشم وبيقول لها ان هو تعاقب علشان اللي عمله في منطقه عيله كيريغايا. بيحط قدامها شنطه وبيقول لها انها فيها 10 مليون. بتتصدم يوشينو وبتقول له عملت ايه المره دي. بيرد عليها وبيقول لها ان دي حصته من ال 500 مليون اللي شيوري سرقتهم، وبيقول لها ان هو هيدوم لها لان هي اللي قالت له على مكان شيوري. بترد عليه وبتقول انها مستحيل تقبل مبلغ زي ده، وبيقول لها انها ادت له فلوس كليتها من كام يوم ولازم يعوضها. بتقوم يوشينو وبتقول انها مش عايزه الفلوس دي كلها، وانها عايزه بس مجفف شعر جديد غير اللي كسرته على دماغ الواد، وبتقول له ان هو هيروح معاها. بيوافق على طول وبيخرجوا الاثنين من المدرسه، لكن بيشوف كير شخص غريب بيراقبهم من بعيد. وبيجي اخر اليوم وبتكون يوشينو نايمه وبتفضل تكلم نفسها، وبيكون كير جنبها. بتصحى يوشينو لكن ما بتلاقيش حد جنبها، وبتقول ان ممكن يكون حلم. بتخرج وبتكون متعصبه وبتقول انها متاكده ان هو كان معاها فعلا، لكن يا ترى دخل ازاي وهي كانت قافله كل الابواب وكان هدفه هي اصلا. وبتقول يا ترى ليه هيزهق مني وبيفكر انه يقتلني. بتقرر انها تغير اقفال الابواب كلها وبتفكر في انها تشتري سلاح علشان تحمي نفسها اكتر. بيجي اخر اليوم وبتكون يوشينو نايمه لكنها حاسه بكل حاجه حواليها، وبتحس بكير تاني وبتكون متاكده ان هو جنبها فعلا. بتكون حاطه السكينه جنبها وبتقول لنفسها ان هو لو قرب منها هتغزه بيها على طول. فجاه بيبدا ان هو يضفر شعرها وبتتوتر جدا وبتقوم مره واحده وبتضربه بالسكينه، لكن بيلحقها كير في اخر لحظه وبيتفاجئ انها صاحيه. بتضربه على دماغه وبتساله بيعمل ايه هنا وازاي دخل اصلا. بيضحك وبيقول لها ان هو استخدم ورق الالومنيوم علشان يصنع نسخه طبق الاصل من المفتاح.
المفتاح. بتتعصب يوشينو وبتقول انها زهقت منه ومن تصرفاته وانه ما ينفعش يخترق اوض الناس من غير اذن، وبتساله تاني عايز منها ايه. بيرد عليها وبيقول لها ان هو حاسس انه كل ما يبص في وشها بتبقى متعصبه ومش طايقاه، وعلشان كده كان عايز يشوف شكلها وهي نايمه، وانه كمان يقدر يبص لها زي ما هو عايز من غير ما تتعصب عليه. بتقول انه كل حاجه بيعملها غلط وضد القانون فلازم هتبقى متعصبه طول الوقت، وانه كمان جاي لها مضروب واكيد عمل مصيبه تانيه. بيضحك وبيقول لها ما تقلقش، وان تاتشي كان بيربيه علشان فضل بره بعد وقت حظر التجول. بتتفاجئ وبتقول له وكمان في حظر تجول هنا. بيرد عليها وبيقول لها ان هو بيبدا من الساعه 1 لكنه مش بيلتزم بيه اصلا. بتقول له ان هو عيل صايع وما بيلتزمش بالقوانين وبيلعب بالبنات واكيد لازم يتكشف في الاخر، وانه لازم يرجع لأهله قبل ما يروح في داهيه. بيستغرب كيرو وبيقول لها ان دي اول مره تكلمه وهي مش متعصبه. بترد عليه وبتقول له وانا هتعصب ليه دلوقتي؟ يقول لها علشان كنت مع بنت تانية. بترد عليه وبتقول له انها مش مهتمه بيه اصلا وانه حر في اللي بيعمله. بيقول لها انها طلعت طيبه جدا، فبتقطعه وبتقول له انها مش طيبه ولا حاجه، وان الشخص اللي بتحبه لو فكر يخونها هقتله. بيرد عليها وبيقول لها يعني انت المفروض تقتليني دلوقتي. بتقول له ينسى الاوهام اللي في دماغه دي وانها ما بتحبوش اصلا. بيحزن كتير وبيقول لها ان هو بيحبها جدا وبيحب وجودها معاه في كل حته، وبيسالها بتكرهه ولا لا. بترد عليه وبتقول له انها مش بتكرهه وانها بتتجنبه لانها مش واثقه فيه ومش ضامنه هو ممكن يعمل ايه. بيجي تاني يوم وبتكون يوشينو متضايقه انها ما نامتش كويس طول الليل بسبب كير، وبيروح لها وبيقول لها ان في رساله تانية وصلت من بلدها. بتستغرب وبتساله الرساله ليها ولا لا، فبيرد عليه وبيقول لها انها ليه هو، وانه كان بعت رساله للزعيم سومي واكيد ضرتها، وبيقول لها انها كانت رساله اعتذار بما انه ورطها معه واتصابت بسبب وانه اتصل بيه ساعتها كمان. بتتفاجئ يوشينو وبتقول لنفسها انه ساعات بيبقى شخص لطيف جدا وبيهتم بامور الناس. بيدخلوا الاثنين وبتحكي له عن ابوها وانه كان شخص عادي ومختلف تماما عن جدها وكان بيكره الياكوزا وبيتخانق مع جدها طول الوقت لكنه للاسف مات في حادثه. بيغير كير الموضوع وبيقول لها ان الزعيم سومي جاي طوكيو بعد يومين. بتتفاجئ ان هو ما قالهاش حاجه وبتساله هيجي يعمل ايه، فبيرد عليها وبيقول لها ان في اجتماع مهم هنا وهيحضره.